لا تصمتي، يا أنت يا أنت يا بنت الوجود لا تصمتي. قولي لهم من أحرق الزيتون في وجه السلام، من أطفأ الألوان من عين النهار، من أدخل الآهات في ضحك الصغار، من كبل الألحان في صوت الكنار. لا تصمتي لا تصمتي، في صوتك المكتوم ويل واحتضار. لا تخجلي لا تضعفي بل فاصرخي، لا ترضخي بل قاومي. قولي لهم من ذا الذي قد أسكن العمر الدمار. لا تصمتي لا تصمتي، في صمتك المجروح يفرح قاتل. لا تصمتي، الصمت سفاح وصوتك رادع. بث الكلام وقاومي، فالكل يخشى حرفك المتمرد. لا تصمتي لا تصمتي، هذا السكوت جريمة والاحتلال جريمة والاغتصاب جريمة. كل الجرائم ضدك من إشارة تبدأ من ذا المسمى بالرجل. لا تصمتي لا تصمتي، لا ترهبي لا تجزعي، قدي السلاسل والمخاوف والكمد، كوني الصدى. لم ترهب العصفور قبضة ظالم، لم تسكت الأقفاص تغريد الكنار، لم تثنه القضبان عن عسف ألحان الحياة. لا تنحني لا تنحني، صير القصيدة والحكاية والجمل، صير الكلام. أرفيقتي أرفيقتي لا تصمتي، كوني كما العصفور لا تخشي قفص، كوني الغزالة في السماء ونورها. لا حاجة لجونتي لا تبرق بيد الكلل. كوني الشموس كوني الشموس، إن الشموس عرفتها في كل صبح بالبشائر تشرق منذ الأزل. لا تصمتي، في صمتك المذبوح يسعد ظالم، سيري معي في ثورة حتى الأبد، وارمي الحجر في وجه أشباه البشر. أنت الحضارة، أنت الحضارة والمعالم والأمل، ثوري على كل المظالم والوساوس والقبائل والكدر، ثوري على هبل يسيره هبل. لا تصمتي لا تصمتي، فالصمت يعبث في الفؤاد كخنجر يدمي المعاني والصور. لا تصمتي لا تصمتي، ثوري فإن الصوت رغم الآه حتما ينتصر. داري التطور.